نحن كقبائل وعشائر في منطقة شمال شرق سوريا، نحن اللي كنا مستهدفين من قبل الإرهاب ومن الدول الخارجية التي صدرت لنا الإرهاب. كنا قد وقفنا وقفة رجل واحد كعشائر وكامل المكونات. هنا يحاولون الشرخ بين العشائر والفتنة بين العشائر، أي يقولون نحن جئنا لنقف مع، أو وقفت معنا العشائر منطقة شرق شمال سوريا. هذا خطأ. نحن واقفون كعشائر شمال شرق سوريا مع قوات سوريا الديمقراطية قلبا وقالبا. حل سوريا أعتقد أنه راح يكون من عند شمال شرق سوريا، من الأمة الديمقراطية الحديثة، من هذه المناطق سيكون الحل إن شاء الله. الرسالة نوجهها لهم، يجون يرون ما على الأرض ما فعلناه، ويشوفون المؤسسات الموجودة الحقيقية وجميع المكونات والأمن والأمان الذي نعيشه. احنا ما عندنا مانع بين أنه يجون ونتناقش نقاش بيننا وبينهم، ما في مانع. الأمة الديمقراطية نجحت، نجاحها راح يهدم الحكومات المستبدة، يهدمها. والله رأيي الجميع الشيوخ القبائل والعشائر، كوننا من العشائر أنا في جميع سوريا، جميع مناطق سوريا، أن يقفوا وقفة واحدة مع شمال شرق سوريا، مع الأمة الديمقراطية.